اذا نريد نخدم الشباب ونخلي الشباب يتقدم الى الامام، لابد ان نزرع فيهم الانسانية. راح تقول لي ليش ما نزرع بهم العلمانية؟ ليش ما نزرع بهم الاسلامويه؟ راح اقول لك انه ليش ما نزرع بهم العشائريه؟ ليش ما نزرع بهم القومية؟ ليش ما نزرع بهم الشيوعية، الاشتراكية؟ راح اقول لك كل هاي التجارب فشلت. تاريخ اثبت فشلها، قومية فشلت. العشائريه فشلت. الاسلامويه فشلت، مو الاسلامية قرانية، الاسلامويه فشلت. وغيرها وغيرها. شنو المشكلة ان نجرب الفكرة الانسانية؟ شنو المشكلة؟ دولة الامارات العربية المتحدة جربت انه تزرع فكرة الانسانية في الجيل الصاعد واثبتت نجاحها. دولة الامارات العربية اليوم عضو في محطة الفضاء الدولية، ودولة الامارات العربية اطلقت مسار الى المريخ، مسبار الامل اطلقته، ودا تستعد لاطلاق رحله الى القمر، ودا تستعد في سنة 2040 لاطلاق رحله مأهوله بشرية الى المريخ. تطور.